سلام سلام، كيف نتوما؟ بخير. جيت نشارك معكم اليوم فطوري فيه الحلو والمالح واقتصادي في نفس الوقت. اول حاجة غنبدا ب mini tarte ديال ال fraises. كناخد ال fraises كنزيد عليه السكر حسب الذوق، انا زدت هنايا 3 ديال المعالق، وكنديرو فوق البوطه باش يتعسل ليا، وكنزيد عليه مقدار ديال شي كاس ونص ديال الماء على حسب ال fraises اللي عندكم. كنخليه هكا حتى كيطبخ لينا مزيان مزيان مزيان. كنزيد عليه 2 sachets ديال ال vanille. من بعد ما كيطيب كنديرو في ال hachoir وكنطحنو مزيان باش يجينا بحال ال confiture، وكنزيد عليه 2 معالق ديال النشا، وكنرجعو عاوتاني للكاسرونه وكنخليه يطيب مع التحريك المستمر حتى كيولي لينا هذا القوام. ندوزو للطبقة الثانية اللي كيكون فيها 2 معالق crème pâtissière، سكر حسب الذوق، وكنزيد عليها شي 2 كيسان ديال الحليب، وكنبقاو نحركوهم حتى كيختار لينا الخليط. ومن بعد كناخدو هاد mini tartes كنشريوهم واجدين، كنحمروهم اول حاجة بال crème pâtissière. كيجيو هاد les tartes زوينين ومذاقهم بنين الصراحة، ما تشبعوش منهم. كنت وليت مدمنه عليهم، وضروري خاصني نديرهم في رمضان. وكنديرو هنايا الطبقة الثانية ديال ال fraises، خاصنا نزربو باش ما يتقالش لكم الخليط حتى كنكملو الكمية ديالنا كاملة. وهكا كيكونوا واجدين لينا، كنحطوهم في الثلاجة حتى كيبردوا مزيان وكيجيو فنين. ودابا غادي ندير السلطة. ناخذ خيار، خيزو والباربه مسلوقة. الصراحة عندي هاد السلطة معتمدة عندي مع واحد الصوص خطير. عرفتوا البنات الكراده زوينة بزاف ورخيصه، شريتها من بيم. صراحة كتكرد الخضرة بالزربه وكتعاون بزاف. نصيحة مني ليكم شريوها الا لقيتوها في بيم مازال. بالنسبة ليا هاد الطبق ديال السلطة يومي كناكلو ضروري قبل ما نبدا الفطور، وخاص ضروري ضروري الخضار ما تنساوهوش في هاد رمضان. بالنسبة للصوص ديال السلطة كناخدو 2 معالق كبار ديال المايونيز ولا حسب الكمية، بزار، ملح، زيت العود، شوية ديال قطيرات ديال الخل، الحليب باش نخففو القوام لا يغرس من الصوص. كنحركوها مزيان حتى كنحصلوا على هاد القوام. الا جاتكم ثقيلة زيدوا مازال الحليب. وندوزو لطبق اليوم اللي هو البريوات. كناخذ صدر الدجاج مع البصله، الزيت، شوية العطريه ديال الدجاج والبزار والملحه، وكنشحرو حتى كيحيد منه الماء، وكنلويه هاد البريوات وكندير فيهم حتى الفرماج ما تصورتش ليا، وكنسدهم هنايا بخليط ديال الدقيق والماء. كنديرهم انا كندهنهم بالزبده من الفوق ومن التحت، وكنديرهم في air fryer كيجيو مقرمشين بزاف وزوينين وصحيين. احسن من القلي. وهنايا غناخد حتى جنيوحات ديال الدجاج، غادي نديرهم يتسلقوا نص سلقه في الكوكو مع شوية ديال البزار والملحه فقط. هنا تسلقوا لي هنا كنصفيهم بالماء مزيان. وكنزيد عليهم بودرة ثوم، صلصة الصويا، الزيت، شوية الحار. هنايا دزت باش نصايب العصير ديال l'avocat. ونوجد هنا طبيله ديالي، تميرات، بريوات اللي صايبتهم. بغيتو الطريقة قولوها ليا، نحطها عليكم في الفيديو.